السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alors la vidéo اللي ندير maintenant غنشرح لكم فيها لو ديرنيي كا اللي بقى لينا اللي هو لو كا ديال لو دي هيبريديزم. Alors شنو كنقصدوا بالدي هيبريديزم؟ c'est-à-dire d'abord غنبداو نديرو on va commencer à étudier la transmission de deux caractères. Donc c'est ce qu'on appelle le dihybridisme. Alors d'abord في الحالة ديال الديهيبريديزم عندنا فيها جوج ديال الحالات، جوج ديال لي كا هما اللي غادي نعطيكم الطريقة من لو كروازمون ديالكم في ليكزارسيس غادي تعرفوا اش من كا. اون فوا كتعرف اش من كا كتخدم ليكزارسيس ديالك عادي. انت تفهمني شنو غنقول لك maintenant. Alors les deux cas شنو هما؟ مادام تنقول لك on va étudier deux caractères. Alors puisqu'on va étudier deux caractères, راكم عارفين باللي chaque caractère راه مسؤول عليه un gène. Donc on va étudier deux gènes. D'accord. Alors d'abord هاد les deux gènes عندنا جوج حالات. soit هاد les deux gènes هادو qui sont différents, qui seront différents هاد les gènes. soit هاد les deux gènes sont portés par le même chromosome. Donc madame on est en train d'étudier des êtres diploïdes, c'est-à-dire chaque chromosome عندنا منو l'identique ديالو اللي كنقولوا son homologue. Donc soit les deux gènes sont portés par le même chromosome. يعني مثلا gène ديال la couleur عندي في هاد الطريف هذا ديال الكروموزوم وجين ديال la taille مثلا. Donc عندي deux gènes واحد ديال la couleur واحد ديال la taille. ils sont portés par le même chromosome. والhomologue قلنا il porte les mêmes gènes. يعني هنا عندي جين ديال لا كولور وهنا عندي لو جين ديال لا تاي. الا كانوا لي دو جين اللي كان اتوديي سون بورتي بار لو ميم كروموزوم محمولين في نفس الكروموزوم فكنقولوا باللي لي دو جين سون liés مرتبطين يعني محمولين ils sont portés par les mêmes chromosomes. لو كا الثاني شنو هو ان هاد لي دو جين ما يكونوش محمولين على لو ميم كروموزوم. باغ اكزومبل عندي كروموزوم نيميرو 1 وعندي مثلا واحد لا بير نيميرو 15 باغ اكزومبل. راكم عارفين الكاريوتيب كيكون عندنا بليزيور بير دو كروموزوم. خديت انا مثلا بير نيميرو 1 ومشيت حتى البير نيميرو 15. فباغ اكزومبل لو جين د لا كولور عندي هنايا بيان سور الاومولوج تيكون عنده لو ميم جين. اما نيميرو 15 هاد لا بير نيميرو 15 تما فين عندي مثلا لو جين ديال لا تاي. Les deux chromosomes homologues portent le même gène. Donc, le gène de la couleur est porté par chromosome numéro 1 ou le gène de la taille il est porté par la paire numéro 15, les chromosomes numéro 15. Donc, محمولين على deux chromosomes qui sont différents. فكنقولوا هنا باللي راهم مستقلين كل واحد مستقل على الاخر. هادو مرتبطين وهادو مستقلين فكنسمي هاد لو كا دي جين qui sont indépendants. alors indépendant معناتها مستقلين. دابا حنايا في ليكزارسيس ديالنا دائما خصنا نعرفوا واش لي جين كون étudie sont liés c'est-à-dire portés par le même chromosome ou là sont indépendants كل واحد محمول على un chromosome différent. Alors commençons par le premier cas اللي هو le cas ديال les gènes indépendants. نعطيكم مثلا un exercice اشنو غيقولوا لنا فيه. Par exemple, dans le premier croisement, on a croisé des plantes qui donnent des pois. جلبانة الحبات ديالها ليس et jaune. هذه la plante الأولى كتعطي حبات ليس et jaune. Et la plante الثانية كتعطي des pois qui sont ridés قلنا راه مجعدة et la couleur ديالهم verte. فاش quand on a croisé هاد les deux plantes, on a obtenu une génération F1 اللي هما des plantes qui عطيونا des graines qui sont lisses et jaunes. كلهم الحبات كلهم sont lisses et jaunes. donc داكشي كتبنا 100% la génération F1. alors الا بقيتو عاقلين دابا شنو غادي نديرو؟ غادي نعطيو لاناليز ديالنا. ديما قلنا العارضه الاولى اشنو تنقول فيها؟ كنمشي نشوف واش اش من كا ديال هيبريديزم. دونك هنايا on étudie deux caractères, c'est l'aspect ديال les pois يعني المظهر ديالهم et la couleur. donc كندرس deux caractères. donc on est dans le cas ديال dihybridisme. هذه العريضه الاولى. العريضه الثانيه الا بقيتو عاقلين كنمشيو نشوفوا لا دومينونس. دابا مادام كندرس دو كا غنشد كل كا بوحديتو. نبدا بلو كا ديال نبدا بالفينوتيب ديال لاسبي ليس مع لاسبي ريدي. شنو خرج ليا؟ خرج ليا لاسبي ليس. دابا لي كولور نهضروا عليها من بعد. كنشوف
caractère بcaractère. نبدا بالcaractère الاول lisse et ridé عطاتني lisse, donc lisse غادي تكون هي dominant et on va la symboliser par la lettre L majuscule, et ridé غتكون هي récessif اللي ما بقاش كتبان هنا غنرمزوا لها petit r يعني minuscule. دابا غنمشي le deuxième caractère اللي هو la couleur. زوجنا jaune مع vert خرجت لنا غير jaune. dans ce cas دابا jaune غتكون هو dominant نرمزوا لها ب J majuscule, et le vert غيكون هو récessif ونرمزوا ليه ب V minuscule. دابا السؤال اولا العريضه الثالثه من بعد ما كنمشيو نشوفوا هادشي كان خصني نعرف مانتنو واش هاد لي دو جين اللي انا تندرس سيتادير ديال لاسبي دي بوا اي لا كولور ديالهم واش ils sont liés او لا indépendant. هاد لو بروميير كروزمون ما غيمكنش ليا نعرف به ابدا واش ils sont liés ولا indépendant. خصني ضروري نمشي نشوف الكروزمون اللي موراه وديك الساعه غادي نعرف. اجي نشوفوا لو دوزيام كروزمون. Alors, le deuxième croisement, هو اللي مهم مزيان. علاش؟ لأن في le deuxième croisement شنو داروا؟ خداو la génération F1 هذه اللي خرجت et on l'ont croisé avec un être كنسميوه bi-récessif. bi معنيتها جوج، يعني les deux caractères sont récessifs. ridé et verte اللي اكتشفناهم هنايا. alors داروا F1 مع وزوجوه مع une plante او لا un individu bi-récessif، فحصلوا على واحد لا جينيراسيون اللي اسمها F'1 مناش مكونه 84 حبه ليس اي جون، 80 حبه ridé et verte، 82 حبه ليس اي فيرت، و 83 حبه ridé et jaune. alors دابا ركز معايا مزيان اشنو غادي نحفظوه maintenant ولا شنو غادي نركزوا عليه. نركزوا على لا troisième loi de Mendel. اجي نشوفوا شنو غادي نقولوا وكيفاش كنديروا لاناليز ديال هذا لو دوزيام كروزمون. alors اول حاجه شنو لاحظتي؟ دابا غادي ندرس معاك شويه لاناليز، عاد نعطيك الجمله اللي خصها تحفظ باركور وهي اللي غتبقى تقولوها بزاف المرات. après هاد لو كروزمون هذا اشنو لاحظنا باللي on a obtenu une génération F'1 مكونه من 4 ديال لي فينوتيب ديفيرون. ها اللي عنده ليس اي جون، ها اللي عنده غيدي اي فيرت، هادي ليس اي فيرت ودي غيدي اي جون. دونك on a 4 phénotypes qui sont différents. مي هاد لي 4 phénotypes من غتمشيو تحسبوا البورسونتاج وراه علمتكم كيفاش. ابسط مثال تاخذ 84 تقسم على هذا المجموع كامل وتضرب في 100 غتخرج لك 25.3%. بنفس الطريقه تحسبوا الاخرين. فمنين غادي تحسبوا لي بورسونتاج غتلقاو باللي كاملين تقريبا كيساوي ولينا كل واحد تساوي تقريبا 25%. دونك هذا تقريبا كلهم تقريبا 25%. يعني خرجوا لنا 4 فينوتيب افيك لي ميم بروبورسيون بنفس النسب تقريبا، مختلفين بشي جوج حبات ولا 3. دونك هنايا ودابا سمعني مزيان الكروازمون هذا من كناخذ F1 وكنكروازيها مع ان بي ريسيسيف كتسمى ان كروازمون روتور، اولا تلقاو حتى بلونجلي كيسميوه باك كروس. c'est le même terme. إما croisement retour إما back cross. alors هاد لو كروزمون هذا حفظ السميه ديالو F1 مع بي ريسيسيف كتسمى croisement retour. الا درتي ان croisement retour غنشرح لك بريفمون شنو هو retour، لان خدينا F1 هاد لا جينيراسيون ومع من زوجناها مع واحد من هاد لي بارون. هاد لي بارون عنده غيدي و فيرت، يعني خديت هذا وكروازيتو مع هذا. دونك شنو درت؟ رجعت لي بارون داكشي اش كنسميو croisement retour. ما علينا. دونك هنايا quand on fait un croisement retour et on obtient 4 phénotypes différents avec les mêmes proportions, les mêmes pourcentages, on dit que la troisième loi de Mendel est vérifiée, donc les deux gènes sont indépendants. هذه قاعده من كنديروا لو croisement test وكنحصلوا على 4 phénotypes avec les mêmes proportions. Donc la troisième loi de Mendel est vérifiée, ainsi les gènes qu'on est en train d'étudier seront indépendants, yani chaque gène sera porté par un chromosome différent.
Alors, من بعد ما درنا دابا l'analyse ديال les deux croisements, عاد كنمشي دابا ندير l'interprétation chromosomique. غنوريكم كيفاش كنديروا l'interprétation chromosomique وعاد نعطيكم شنو هي la troisième loi de Mendel. Sachant que غنبقاو دابا في هاد les exercices ديال الديهيبريديزم ديما غنشوفوها اما elle est vérifiée او لا elle est non vérifiée. Alors غادي نشوفوا دابا l'interprétation chromosomique ديال le premier croisement. Donc ديما كنحدد le croisement اللي انا غادي ندير. Donc premier croisement اللي هو parents مع بعضياتهم. Donc le phénotype des deux parents lisse et jaune هما les dominants وكندير دابا فاصله بيناتهم. الا ما درتيش فاصله فبحال اللي غادي تمشي لك خطا. خص ضروري فاصله باش كتفرق بان هادو راه سو سون دو جين ديفيرون مختلفين. واحد على كيهضر على لاسبي المظهر واحد كيهضر على لا كولور. لوتر بارون عنده غيدي اي فيرت وكتبناهم مينيسكول باسكو سون ريسيسيف. غنمشي دابا للجينوتيب. الوغ في الجينوتيب اشنو كندي شنو قلنا في الاناليز ديالنا هنا باللي لي بارون سون دو راس بور باردون. دونك هنايا سمحوا لي العريضه الاولى في الاناليز هضرنا على الكا ديال الهيبريديزم قلنا دي هيبريديزم. والعريضه الثانيه جو ميكسكوز قبل ما نهضروا على شكون دومينون شكون ريسيسيف كنمشيو نشوفوا واش لا بروميير لوا دو مانديل اي فيريفيي. الوغ هنا كنمشيو اف بريم 1 اون ريمارك اف 1 باردون اون ريمارك توت لا جينيراسيون عندها ليس اي جون 100% كلهم ليس و 100% كلهم جون. يعني لي دو كاركتير بجوج بهم يعني une génération homogène. Donc les parents sont de race pure selon la première loi de Mendel. D'accord. سمحوا لي نسيتها هنايا. عاد العارضه الثالثه كنمشيو نشوفوا شكون دومينون شكون ريسيسيف. دونك نرجع دابا l'interprétation ديالي. شنو قلنا هنايا les parents قلنا sont de race pure حيت la première loi de Mendel est vérifiée واكتشفنا في le deuxième croisement باللي les gènes sont indépendants. donc هنا indépendant غنرسم la première paire ديال les chromosomes الزوج الاول ولا دوزيام بار ديال لي كروموزوم الثانيين. يعني كل واحد غيكون محمول على دي كروموزوم ديفيرون ومادام قلنا دو راس بور يعني اوموزيغوت. دونك غيكون عنده هذا ال وهذا جي وما ديرش ال ودير جي هنايا هذا خطا يعني خطير لان شنو قلنا هنايا لي كروموزوم بورت لو ميم جين. عندك جين ديال لاسبي حتى انا خص يكون جين ديال لاسبي ماشي جين لاسبي وقبالته الاخر جين ديال لا كولور. الا عندي هنا un gène خص يكون le même gène. donc كل chromosome il porte واحد le gène هذا د l'aspect وهذا ديال la couleur. donc هنايا في donc حتى هادو عندهم deux paires de chromosomes كل واحد مستقل على الاخر homozygote باسكو قلنا لهم دو راس بور. نمشيو دابا نشوفوا لي غاميت. الوغ هنايا لي غاميت اجي نعلمكم كيفاش كنديروا لي غاميت. لي غاميت في هذه الحاله دابا ديال دي هيبريديزم اشنو كنقول عوض عاوتاني نبقاو نرسموا داك الشيما ونشوفوا واش كيطرا في لا ميوز. انا نعطيك برييفمون كتبقى تقول مع راسك اما ال غتمشي مع جي يعني لي غاميت اما يكون فيهم ال مع هاد جي او لا ال مع هاد جي. ساليت الحاله الاولى مشي ال الثانيه اما ال غتمشي مع جي او لا ال غتمشي مع جي. دون سو كا هنايا كتلاحظوا بان كلهم يكونوا عندهم نفس الحاله اللي هي لي غاميت فيهم ال اي جي. دونك مادام كاع لي غاميت فيهم ال جي دونك هذا كامل غاميت والبورسونتاج غادي تكون 100%. دابا لي غاميت ديالكم ماشي هذا غاميت بوحدو هذا غاميت بوحدو لا. دابا انت كتدرس دي هيبريديزم يعني الغاميت خاصو يكون فيه لي دو جين بجوج بيهم. هذا كامل راه غاميت واحد ماشي جوج واحد. دونك خاصو يكونوا عندك فيه لي دو جين. فاصله او لا في نفس الطريقه نقول اما ار تمشي مع في او لا ار تمشي مع في تحتانيه ار مع في ار مع في. دونك نلاحظ بلي كاع الامشاج كاع لي غاميت غيكون فيهم ار في. هذا كله غاميت دونك النسبه 100% ماشي 50 هذا كله راه غاميت. دونك نمشيو دابا لا فيكونداسيون عندي كو دو غاميت غنهبط غير لي فلاش وغنلاقي هنايا. دونك لي زاسبي بوحديتهم الوغيدي كيهضروا لنا على المظهر غنجمعهم بوحدهم في الكروموزوم ولي كولور غنجمعهم بوحدهم. وكيف ديما الدومينون الفوق والريسيسيف لتحت. لا كولور هنا عاوتاني الدومينون الفوق والريسيسيف لتحت. الوغ هنايا دابا الفينوتيب اللي غيبان كنشد هاد الحاله بوحدها عندي ال ار دومينون هو ال فاصله لا كولور عاوتاني جي في دومينون هو جي. لو مادام خرج المظهر واحد فينوتيب واحد دونك بورسونتاج 100%. وهاد لا جينيراسيون راه سميتها F1. هذا بالنسبه لو بروميير croisement. Alors d'abord l'interprétation chromosomique ديال le deuxième croisement.
الوغ معايا اش درنا F1 مع ان بي ريسيسيف. الوغ كيف ديما لو فينوتيب F1 راحنا شفناه قبل عنده ال جي، والبي ريسيسيف يعني بجوج بهم ريسيسيف ار في. والله يرضي عليك الا اختاريتي على اليسار لو جين ديال لاسبي وعلى اليمين لو جين ديال لا كولور ما تبقاش تقلب، يعني ماشي هنا تجي دير في ار. الا درتي في ار يعني درتي اللون على اليسار، الوغ كنت اختاريتي لاسبي هو اللي على اليسار. دونك ديما احتفظ بداكشي اللي اختاريتي في الاول. دونك هذا الفينوتيب. نمشي دابا لو جينوتيب اف 1 يلاه صاوبنا ليه دابا الجينوتيب ديالو. دونك لقينا بلي الي هيتيروزيغوت. اصلا قلت لكم دائما اف 1 الي توجور هيتيروزيغوت. دونك عندي ال ار جي في. وإلا بقيتو عاقلين شنو قلنا على لو ريسيسيف الي توجور هوموزيغوت. دونك ار على ار في على في. دونك ولو ما عطاوكمش شنو الجينوتيب ديالو انت صافي عارف الريسيسيف دائما خاصو يكون هوموزيغوت. نمشي دابا لي غامات. الوغ شنو قلنا لي غامات كنبقى ندير كنقول اما ال كتمشي مع جي، وهاد العمليه اللي كندير سي سكون ابل لو براساج انتر كروموزوميك وراح شرحناها في الفيديو اللي قبل. دونك اما ال تمشي مع جي ها هو الغامات الاول، اولا ال تمشي مع في ها الغامات الثاني. دابا ساليت مع ال شفت الحالات ديالهم بجوج. دابا ندوز لاغ، اما اغ غتمشي مع جي غامات الثالث، اما اغ غتمشي مع في هذا الغامات الرابع. دونك هنا عندنا 4 ديال لي غامات 100 مقسومه على 4 سيتادير 25%. كل غامات النسبه ديالو غتكون 25%. فاصله اولا في. هنا عاوتاني اما ار مع في ار مع في ار مع في ار مع في، يعني كاع لي غامات غيكون عندهم ار هنا ماشي فاصله ار في. دونك هذا كله غامات واحد يعني بورسونتاج 100%. Donc je répète, le brassage اللي درنا c'est le brassage interchromosomique. Donc هنايا دابا غادي نمشيو maintenant la fécondation. puisque عندي بزاف دي غامات غادي ندير l'échiquier de croisement. كندير هنا الرمز ديال غاما. هنايا دونك عندي غامات واحد هو اللي نجيبو هنا ار في، وهنا عندي 4 لي غامات غنحطهم هنايا. دونك عندي ال جي ال في ار جي اي اخيرا ار في. نلاقيو دابا لي غامات بيسكو دابا هذا ريسيسيف ديما غنبقى نحطو لتحت. دونك هنايا ال مع ار دونك قلنا ديما لاسبي بوحديتهم، جي مع في لي كولور بوحديتهم جون اي فير. عاوتاني هذا مع هذا دونك غيجيني ال ار، هذا عنده في وهذا عنده في. نلاقي دابا هذا مع هذا باردون كتشوفوش جو ميكسكوز. دونك هنايا ار مع ار جي مع في. دونك الاخرين ما درت الا انني لقيت لي غامات وجمعتهم في هاد لاكاس جي مع في. اخيرا عندي ار مع ار وعندي هنا في مع في. مازال ما ساليش غنعطي الفينوتيب ديال كل واحد. دونك هنا شنو غيبان ليا ال دومينون، وهنا شكون اللي غيبان جي لي دومينون. هنا عاوتاني شكون اللي غيبان ال وديما فاصله، وهنا غيبان لينا في. هنا غتبان لينا ار وشكون دومينون هنا جي، وهنا عاوتاني غيبان لنا ار وعندي هنايا في. دونك هنا شحال خرج ليا من فينوتيب؟ خرجوا ليا 4، يعني كل واحد 100 مقسومه على 4 كل واحد غادي يكون 25%. هذا لو بورسونتاج ديال شاك فينوتيب. الوغ هادو سو سون لي ريزولتا تيوريك. قلنا ديما السطر الاخر شنو تنقول؟ كنمشي نشوف واش لي ريزولتا تيوريك كونكورد افيك لي ريزولتا اكسبيريمونطو. الوغ لي ريزولتا اكسبيريمونطو التجربه اللي داروها في الحقيقه وخرجت لهم حتى هما ها لي ميم فينوتيب قارنوهم افيك لي ميم بورسونتاج. دونك الجمله الاخيره اون ريمارك كو لي ريزولتا تيوريك كونكورد افيك لي ريزولتا اكسبيريمونطو. وما عندك الحق تقول هاد الجمله حتى تكون حسبتيها، اما تحسبها في الاناليز تحسب هاد لي بورسونتاج وتحطهم، اولا حتى تجي لهنايا من تسالي هاد الجدول وتجي ودير كالكول دي ريزولتا اكسبيريمونطو وتحسبهم وعاد دير السطر النهائي الكونكلوزيون فينال ديالك. الوغ بعجاله شنو هي لا 3 لوا دو ماندل؟ اشنو كتلاحظوا؟ باللي
فاش هاد l'individu F1 فاش بغى يعطي لي غاميت خرجوا لنا 4 غاميت ديفيرون. وكيفاش خرجوا لنا هاد 4 غاميت ديفيرون؟ خرجوا لنا غراس ا لو براساج انتر كروموزوميك. كنبقى نقول اما ال تقدر تمشي مع جي او لا ال تمشي مع في. دونك هاد لو براساج انتر كروموزوميك اللي سمح لي انني نحصل على بليزيور تيب دو غاميت بنسبه 25% لكل واحد. هذه هي هادشي اللي كتقول لنا لا troisième loi de Mendel. شنو هي la troisième loi ديال Mendel? Que lors de la transmission des deux caractères, il y a disjonction, يعني كيتفرقوا لينا disjonction des couples d'allèles de façon indépendante et aléatoire. كيتفرقوا لينا لي زاليل بطريقه عشوائيه، اما ال تمشي مع جي او لا ال مع في، بطريقه عشوائيه ومستقله، لان كل اليل محمول على كروموزوم مستقل على الاخر de façon indépendante et aléatoire grâce au brassage اللي قلنا interchromosomique. Et donc l'individu F1 il produit 4 types de gamètes avec des proportions égales les huma 25%. C'est la troisième loi de Mendel. Un autre petit indice باش تعرف بان le gène les gènes étudiés sont indépendants هي من كتشوف le croisement F1 fois F1. Alors مين كيقول لك في ان exercice بلي F1 fois F1 وخرجت لهم les proportions suivantes. خرجوا لهم des phénotypes 4 ديال لي phénotypes بالنسب التاليه اللي هي 9 sur 16 3 sur 16 3 sur 16 1 sur 16. بطريقه اخرى نعطيك واحد التكنيك صغيره شنو يعني كيفاش كنخدموا. ملي كيدير لك F1 فوا F1 وكيخرج لك واحد الفينوتيب عنده نسبه كبيره، واحد الفينوتيب عنده نسبه صغيره، وواحد جوج لي فينوتيب عندهم نسب متوسطين وتقريبا قد هذا مثلا. في هذا ليكزارسيس نيت خرجت لهم 315 جو بونس، وهذا خرجت لهم 106، وهذا خرجت لهم 101، وهذا خرجت لهم 34. خرجوا لهم 4 ديال الفينوتيب، واحد النسبه كبيره واحد النسبه صغيره وجوج نسب متوسطين وتقريبا قد. دونك كنفهم بان عندي نسبه كبيره كنرمز لها 9 على 16 3 على 16 3 على 16 1 على 16. فإلا درتي F1 فوا F1 وخرجوا لك هاد النسب، وهاد النسب باش غادي تعرفوها كتكون هادشي تكون شفتوه في، انا ما بغيتش نعاود لانتربريتاسيون غير نضيع الوقت. ملي غدير F1 فوا F1 هذا غيعطيك 4 غاميت وهذا غيعطيك 4 غاميت. دونك ليشيكي ديالك غادي يكون فيه بحال هكا، يكون كبير، يكون فيه 4 ديال لي غاميت تحطهم هنا و4 ديال لي غاميت تحطهم هنا. دونك لي كاز اللي غيخرجوا لكم 16. ملي غتبداو تحسبوا غتلقاو 9 ديال هاد لي كا عندهم واحد الفينوتيب معين كيكون غالبا دومينون الجي، واحد اللي عنده ريسيسيف، وجوج الوسطانيين غتلقاو 3 ديال لي كا عندهم مخلطين، و3 ديال لي كا عاوتاني مخلطين، يعني فينوتيب مختلفين. ما علينا، المهم F1 فوا F1 ويخرجوا لك لي pourcentages 9 sur 16 3 3 3 1 sur 16. donc تنقول باللي عاوتاني la troisième loi de Mendel est vérifiée, donc les gènes sont indépendants.